راه ما يمكنش، جوج قوام، جوج سمطه. خصك دغيا. 1927، 40000، ما يخليونيش ندخل. والله حتى العواج، الا ما خلوناش ندخل نقدروا نرجعوا لكم هادشي. ملي غنبدا لكم القصه، راه ما يمكنش تخليكم راسكم. عرضوا عليا سيدي احسن événement ديالاش؟ ديال la mode، ياك؟ بلاتي، شنو la mode؟ دابا تخيلوا واش انا وجي ديال la mode، والله ما فاهم شي حاجه. المهم صيفطوا لي سيدي invitation، انا وسيمو صاحبي، صيفطوا لنا l'invitation. انا هاد l'invitation اصلا كنشوفهم غير في الافلام. دابا حنا في الرباط، هادشي كاين في سلا، جايين من المحمديه، قربنا فتنا بوزنيقه، وانا دخلت l'invitation ويتبان لي dress code، يعني خصك تكون لابس واحد الحاجه. شوفوا، انا لابس الابيض، سيمو صاحبي لابس الخزي. دير لي هروبي هروبي. يعني دخلت، يلا سولني، قول لي شنو. شوفوا شوفوا الماء. لبس انا مزيان، ما داك تبان واعر. شوفوا هادشي ناضي، انا ما مولش بهادشي. انتوما ويلي ويلي، الناس كيفاش لابسين والناس كي دايرين وال classe. شكرا، الله يحفظك ليا، ماشي مشكل، تبين معايا الناس كيفاش لابسين وانا كي جاي. اخبارك؟ جيت. تبارك الله عليك. شوفوا شوفوا، ما شاء الله، ماشي ديال هاد البلايص. شوف هذا لابس واعر، واحد الجلابه فكرتني فاش كنت في الزلزال، هذيك هي ديال البرد. شوفوا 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 الستيلات والناس اللي كيعرفوا يلبسوا. شوفوني فين كنشرب انتم. السلام عليكم، السلام عليكم. انا رانا نفرح، نقدر نصورك؟ ناضي، تبارك الله عليك، ممكن نصورك؟ ويلي ويلي ويلي، كيفهموا في la mode. شوف انا وسيمو كي جاي، سيمو 2000 درهم لابس بيض. السلام عليكم. How are you? الناس اللي كيعرفوا يلبسوا، انا وسيمو ما كنفهموش، حطونا على الاخرين، بنا ليه بحالنا. قال لك هاد الناس هادو ديال يجيو اللور. سيمو سيمو 2000 درهم بحال classe كحلوة علينا. هذه كتحس بها عندها الشطابه، العصا ديالها في ظهرها، واقفة حاسكه. شكون اخترع la mode النهار الاول؟ كيفاش هادشي؟ كيفاش؟ شكون قال لي هادي راه خاصها تلبس وخصنا نتبعو la mode؟ خصكم تطيبوا هادشي، انا بزاف عليا هادشي. كتحس بها كتمشي معاك، يجيني بحال كلشي كيفكر بحالي، عم غادي يقولوا اللهم الزلط ولا يوليو عندك الفلوس وتجي تضيعهم في هادشي. وكاين في الماكله؟ كاين واحد البيفي فيه زيدي الصوت. صغار وداك الشيء. برجر صغار زوين. واش نتوما كاع هادشي اللي لاباس عليه فيه غدوق. كيجيبوا داكشي الغالي ديما صغير. غدوق وصافي. شلاضه marocaine كملات قرايتها. هادشي كلشي اللي كان تيتفرج، شوفوا شنو حاطين ليه. وحتى اللي لاباس عليهم كيتزاحموا على الماكله. خاصك تكون كتفهم في الماكله. كاينه المعنى. شي حد، شي حد، شي حد dédicace، شي حد. كيفاش جاك هادشي دابا؟ هادي normalement جاك زوين. تبارك الله، ولينا نقدروا نقولوا بان un designer à la hauteur، un très grand nom. تبارك الله، on dirait Elie Saab. انا j'étais trop fière et j'ai adoré. تبارك الله عليه، الله واش يكمل بصح؟ عليه بالخير. Oui. انا فيا شي خلل. ما عجبك؟ موالش هادشي، باش نكون معاك صريح. ممكن. انا جاوني غير الطلامط والخميات. وطلامط مغربيين. Donc مزيان. المهم كاينه واحد اللمسة مغربيه. Donc هادشي متفقه معايا. أكيد. اليوم ما فياش خلل. عرفتي والله حتى كنبان بحال شي بوالي. بعدا تبارك الله عليك، هذه اول حاجه. كنت كنبان لها طويل، ما عمرك تيقي les réseaux sociaux. كنت كنبان لك طويل، هادشي اللي عطا الله. ما عرفتش كيفاش ندير. عرفتي شحال كنفرح فاش كنلقى الناس زوينين كيعرفوني؟ اه، كنعرفوك وكتضحكنا بزاف. قولي والله. والله تشرف ليا، والله تشرف ليا، والله تا انا فرحان، شكرا بزاف. كنتش قمة الفرحه. جات عندي مسكينه قالت لي واش غتصور معاك، كيصحاب ليها انا راه غير طلع عليا الوالده. شكون ولا كيتسلف معايا؟ والله انا لا لا، صافي، ما بقيت ساهل. داروا معايا سيلفي، اقسم بالله الا تواضعوا معايا وما يهبطوا بحال هكا حيت انا قصير. اقسم بالله الا داروا هكا. Les mêmes designs, les mêmes styles. Un peu les quatre, un peu. تبارك الله عليك. Le caftan هي هذيك. Qui est moderne. Ouais. Voilà. Plus moderne avec une Mais tu es comme à moi, avec واش هادشي كيضحك؟ واش خاصني نضحك؟ راه لي اخويا، راه لبس التريكو ديالي شحال مريح. لبسوا داكشي اللي حنا مرتاحين فيه، يرحم لكم الوالدين. لبس تريكويا، تريكو ب 99 درهم حسن ليا.